غدا الإنقاذ بعمله لما كنت تعبانة مستعجلة مكسلة أي حاجة. جهزت عندي ملح، فلفل أسود، بابريكا، كزبرة وزعتر وتوم بودر وبصل بودر، وكمان معلقة صلصة، بشر ليمونة وعصرها، صويا صوص، ومعلقتين زيت. هقلبهم مع بعض كويس جدا. ومجهزة عندي فرخة غسلتها كويس وهيبقى تصفي. لازم تصفي حلو قوي. الفرخة اللي عندي مسحب يعني ما فيهاش عظم عشان تستوي كمان بسرعة. تبلتها واسيبها ومجهزة جهزت الرز، غسلته ونقعته شوية، بعد كده صفيته. هضيف له بقى ورق لورا وقرفة وحبهان وقرنفل وكركم وكاري وملح وفلفل اسود، وكمان لون زعفران ومعلقتين من الزيت. هقلبهم مع بعض. بعد كده هضيف فص توم، هنزل عليهم بمية سخنة بتغلي حسب نوع الرز اللي عندكم. شوفوا بياخد مية قد ايه، ظبطت مقدار المية. هغطي بقى الصينية بورق فويل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. في الوقت ده الفرن شغال عندي على اعلى درجة حرارة. عملت فتحات في ورقة الفويل. هحط الفرخة وهحط عليها باقي التتبيلة واقفل عليها بورقة زبدة وكمان ورق فويل. هدخلها الفرن على الارضية لمدة 10 دقايق. بعد كده هرفعها على اول رف لمدة نص ساعة. بعد النص ساعة هكشف الفويل واسيبها نص ساعة كمان عشان تتحمر معايا بتطلع حلوة دايبة حرفيا. وجهزت معاها كمان دقوس. وكده بقى عندنا غدا سريع جدا.